الرجل المسكين عنده شي ثلاثة ديال الاولاد، دوك ثلاثة ديال الاولاد كلهم عميان، مشى لهم البصر، والرجل مشى ليه البصر حتى هو. ديك المراة مسكينه اللي كتجري عليهم وكذا. فجاء هذاك الرجل عند الفقيه قال له ودي الله يجزيك خير، دابا شتي لي شي محسن، دابا شتي ما بغيتش نطلب، راني استحييت نخرج نطلب، والدراري شكون اللي غيعولهم كلهم عميان، ثلاثة الدراري وباهم مسكين. قال لي ماشي مشكل. فقيه شاف شي صاحبو، هزو السيارة مشاو عند واحد خينا من اغنياء هذا البلد في الدار البيضاء، من اغنياء هذا البلد، وكيعرفوا حيت كيجي كيحسنوا هذا ماشي اشكال. مشاو عنده، لاباس بخير الفقيه لاباس كذا كذا. قال له ودي جيت واحد الغرض معين ما نطولش، قال له الغرض غنرجع انا وهذا السيد هذا. قال لي لاباس شنو المشكل؟ قال لها هكذا. قال لي واخا يجعل الله خير. وبعدا جلسوا بعدا ارتاحوا كلوا شوية، نستضفوكم بعدا لا باس. قال لي راه تنبني واحد الفيلا جديدة في الخرجه ديال الدار البيضاء، قال لي راه وصلت عليا دابا تقريبا شي 600 700 مليون. لقيتيني قال لي مبرزت حيت صافي راه غنكملها، راه هذا الاسبوع ان شاء الله غادي نرحل ليها، غير راسي مشوش. المهم كلاو الناس شربوا، جا عندهم باغد لي قال لي انا غنمشي. الفقيه قال لي الصبح صلى الصبح، قال لي انا غنمشي، راه تابعني مشاكل وعندي طلبه وعندي كذا غنمشي. وشنو؟ قال لي اجعل الله خير. هز ظرف جوا عطاه ليه، قال الفقيه الله يخلص الله يتقبل. جا في حاله، جا للطريق حل الجوا لقى فيه 1000 درهم. شحال لقى فيه؟ 1000 درهم. هذا الفقيه مسكين تصدم، بقى فيه الحال، دار 700 مليون وصل عليه. هذا راه ماشي راه عطاه الله، ديك 700 ما كتبانش ليه كاع، وجايين عنده الناس ضاربين مسافة ياك، ضاربين طريق للخير، وداو ليهاش مفاتيح الجنة، داو ليه قصور وبيوت في الجنة وردهم ب1000 درهم. حزين هذاك السيد بزاف. رجع جلس تليفون، بخير لاباس. قال لي الحاج فلان الله يرحمه. وكيفاش؟ قالوا لي جمع حوايجو، نقى الدار، سيقها، فرشها، قال الدار يلاه نمشي وغادي نمشيو ليها، مات قبل ما يدخلها. شي اشكال، مات قبل ان يدخل الدار ديال الدنيا اللي تهيف عليها وعطاه وقته، وخلى الدار ديال الاخرى اللي غادي ليها هذاك الاسبوع نيت كان غادي ليها. لو انه غير بالقول قال لي حسب عليا ديك 1000 درهم للشهر نصيفطها لهذوك الناس، راه هو غيموت، ربما ولده ما يعطوهاش كاع من بعد منه، لكن تكتب له حتى يموت هذوك 4 الناس، لانه قالها والله كريم. لكن تعاملوا مع الله.